बिला ताख़ीर तिलावत कलाम हमीद के लिए दावत देता हूँ। क़ारी बिलाल अता साहब तशरीफ़ लाएँ, तिलावत कलाम हमीद पेश करें। जनाब क़ारी बिलाल अता साहब। الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم
يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم إنا
ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तिलावत कलाम हमीद इरशाद फरमा रहे थे जनाब कारी बिलाल अता साहिब।